السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا السلسلة من سلسلة الشيم أورغانيك. في هذا الفيديو بالضبط غادي نطرقوا لا فونكسيون برينسيبال. كنا هضرنا على واحد القاعدة كتقول لنا بأن الغاديكال لا شين كربون نون تيرمينيزون ولا فونكسيون برينسيبال. لا فونكسيون برينسيبال نهضروا عليها دابا. هذا قلنا الا كان سابليزون كنقولوا ان، ولا كان دوبليزون ان افيك او، ولا كان تريبليزون كان ان افيك ايغريك. لاشين كربون ولو غادي تيكون خارج من لاشين كربون برينسيبال. نشوفوا هاد لي زالكول هو الاول واحد. لي زالكول عنده لا فورمول ديالو بعدا هي الاولى. هاد لا فورمول ديالو شنو هي؟ الكربون او اش واللي كربون اللي يكمل 4 ديال الروابط ديالو. صافي هكا كتكون لا فورمول ديال الكول. هاد لي زالكول هذا شنو قال لنا؟ قال لنا بان هاد لي زالكول في لا فان ديالو خصها تكون عندنا هاد الاول هادي. صافي شوفوا هاد ليكزومبل هذا. عندنا ليكزومبل رقم واحد. غادي نبداو الترقيم من هنايا. واحد جوج ثلاثة. هاد لي زالكول بقالنا في رقم زوج. عندنا 3 ديال لي كربون بروبان، عندنا سامبل ليزون. صافي هذا طاح في البوزيسيون دو غادي نقولو دو اول. المثال اللي من بعد غادي حتى هو نعطيو الترقيم رقم واحد جوج ثلاثة أربعة. ياك 4 عندنا بيت لحقاش عندنا دوبليزون. في لابوزيسيون دو عندنا دو ان، وهاد لي زالكول عندنا في رقم واحد هي دو ان اول. الأمثلة اللي بقاو لنا زوج. هاد المثال هذا عندنا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة. ياك عندنا هادي ميتيل في رقم 3 3 ميتيل 5 ديال لي كربون بنت. علاش بنت؟ لأن هاد البنت لأنها في السامبل ليزون 4 ان، هي 4 تريبل ليزون 4 ان. وهاد لي زالكول عندنا في رقم واحد هي ان اول. شوفوا هاد المثال الآخر. هاد المثال عاوتاني عندنا هاد لي زالكول في رقم واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. ياك في رقم زوج هاد لي زالكول هو هاد اللي في رقم واحد. في رقم زوج عندنا بروبيل. بروبيل ملي عندنا زوج وبجوج خارجين من لاشين برانسيبال غادي نزيدو ايزو بروبيل. خلو ليها مزيان. عندنا هاد الميتيل هذا هو 5 ميتيل. عندنا الحلقة سميتها سيكلو. 6 ديال لي كربون هيكسان عندنا سامبل ليزون. وعندنا الالكول في رقم واحد غادي نقولولو اول. الان نشوفو تاني فونكسيون برينسيبال اللي هو الايثير اوكسيد. هاد الايثير اوكسيد غادي نبقاو نبديو اوكسيد وفيها جوج ديال لي راديكال. قبل غادي نعطيكم لا فورمول ديالها كي كتكون. لا فورمول ديالها كتكون بحال هكا. كيكون عندنا واحد الكربون لاصق فوق الاكسجين مورا واحد الكربون، وهاد الكربون بطبيعة الحال يديروا 4 الروابط. صافي نشوفوا هاد الامثله هادو. هاد الامثله هو هذا ايثير، هو هذا الايثير. عندنا هذا الراديكال هو هذا، وهذا الراديكال هو هذا. دونك غنقولوا اوكسيد دو ديميتيل. جوج ديال لي ميتيل ها واحد وها زوج. صافي المثال الثاني اوكسيد. عندنا واحد جوج ديال لي كربون غنقولوا ايثيل دو ميتيل. الان نشوفوا لا ديريفي ديال الهالوجين. لا ديريفي ديال الهالوجين نعطيو لا فورمول ديالها الاول. لا فورمول هو واحد الكربون كيكون داير شراكه مع واحد الاكسجين، وكيكون عندنا واحد الاكس هنايا. هاد الاكس ندور بعض الحوايج يقدر يتلاقى يكون هو، لحقاش هاد الاكس كيما نقولوا شي حاجه مجهوله. عندنا اما الكلور يا باردون، يا اما الفلور، يا اما الكلور، يا اما البروم، يا اما اليود. صافي الا كان كنقولوا له الكلور كلورو، بروم برومو،
يود يودو، والفلور فلورو. صافي. نشوفو هاد جوج أمثلة اللي عندنا. مثلا عندنا هنا الكلور، وهنا عندنا الكلور، وهنا الكلور. نشوفو المثال الأول، عندنا واحد جوج. دو هي إيطان، هاهي إيطان والكلورو. صافي. الثاني عندنا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة. عندنا الترتيب من هنايا على حسب هاد دوبليزو باش حتى حنا في أصغر رقم. عندنا الكلورو عندنا في الواحد وعندنا في الخمسة. هيا واحد، دي جوج كلورو، دي هي جوج كلورو، أربعة ميتيل، خمسة ديال الكربون بنت، وهاد الدوبليزون عندنا رقم زوج غنقولو دو ان. الآن غادي نشوفو لي كومبوزي كربونيل. غادي نشوفو نوموكلاتور ديال الالدييد. لا فورمول ديال الالدييد وشنو هي؟ لا فورمول ديال هاد الالدييد هي كتكون عندنا واحد الكربون كيكون لاصق مع واحد اش هنايا، وواحد دوبليزون هنايا او. صافي. هكا كيكون لا فورمول ديالها، قالوا ليها مزيان. صافي. وشنو قالوا لنا بانه كيكمل بال في لافان ديال التسميه. غادي نلقاو هاد ال، شفتوها؟ ها نديرها بلون اخر، هاد ال. صافي. غادي نلقاو في لافان ديال الاسم. دونك غنشوفو هاد ليكزومبل. عندنا واحد جوج ثلاثة. صافي. هيا واحد جوج ثلاثة. هذا هو الدييد، هذا هو الالدييد ديالنا. صافي. بقات لينا ثلاثة ديال لي كربون بروبان، وغادي نزيدو ال في التالي. صافي. المثال اللي من بعد وشنو هو؟ هذا هو الدييد. صافي. واحد جوج ثلاثة أربعة. عندنا في الثلاثة عندنا هاد الراديكال لا سبستيسيون هو 3 ميتيل. عندنا 4 ديال لي كربون بيت، لحقاش ما قلناش بيطال لحقاش عندنا دوبليزون. وعندنا هنايا في الزوج عندنا دوبليزون هي دو اينال. هاهي دو اي نال، هاد الال هي. صافي. نزيدو هاد السيتون. لا فورمول ديال السيتون وشنو هي واحد الكربون كيكون لاصق مع اكسجين بحال هكا كيكون، وهنا واحد الراديكال بطبيعة الحال، وهنا واحد الراديكال اخر، راديكال بريم. صافي. هنايا فهاد السيتون كيكون عنده التسمية ديالو كتبدي فلاشين. ملي كنلحقو لاشين برانسيبال كنزيدوها اون حداها مباشرة، كتجي اون. ولا في لافان، هي في لافان كتكون اون، في لافان ديال التسمية كتكون عندنا اون. هي هادي هي اون في لافان. صافي. نشوفو هاد الامثلة اللي عندنا 3 ديال الامثلة. المثال الاول غادي نبداو الترقيم هنايا، واحد جوج ثلاثة. صافي. دونك 3 بروبان. هنايا هذا هو السيتون، هي دو اون كيتسمى اسيتون. هذا التسمية كاملة كتسمى بالاسيتون. صافي. ليكزومبل الثاني هو هذا السيتون ديالنا. نبداو منو الترقيم، واحد جوج ثلاثة أربعة. نو، هذا هو اللي دير رقم واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة. صافي. عندنا هذا هو السيتون، عندنا هذا هو سبستيسيون، هاهي 4 ميتيل، عندنا 5 بنت، 3 هنايا 3 ان، وعندنا في الجوج عندنا اون سيتون. في المثال الاخير عندنا سيكل، غادي نقولها سيكلو هيكسان. غنعطيو هذا هو الترقيم، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. صافي.
6 هكزانون حقاش تابعة السيكل. وعندنا في الترقيم 1 عندنا اون. الان عندنا لي اسيد كربوكسيليك ولا الاورغانيك. في لا فورميل ديالو كيتكون من واحد الكربون. هذا الكربون كيكون لاصق بطبيعة الحال مع واحد الاكسجين، وهنايا كيكون لاصق مع او اش. صافي. واحد الاخر باش نكملوا الرابطه ديال هذا كيكون معاه واحد الراديكال. صافي. هنايا وشنو قالوا لنا؟ قالوا لنا بان هاد الاسيد كربوكسيليك كيبدل لينا بالاسيد. عقلوا مزيان. وكيكمل كيبدل لينا بالاسيد ويكملنا بويك. صافي. جوج حوايج، كيبدي بالاسيد ويكمل بويك. شوفوا هاد الامثله اللي عندنا. المثال الاول هذا هو اسيد. نبداو الترقيم ديالنا من هنايا، 1 2 3 4. اسيد بيوتان ويك. صافي. هذا هو الاسيد، هذا هو الاسيد، اسيد بيوتان ويك. صافي. المثال اللي من بعد شنو هو؟ ها هو الاسيد ديالنا هو هذا. نبداو من الترقيم، 1 2 3 4 5 6. 5 وهذا 6. صافي. دونك غادي نبداو باسيد وغادي نكملو بويك كما المثال اللي قبل. عندنا في الطروا عندنا ايتيل، ها 1 ها 2 ايتيل. عندنا 6 ديال الكربون هكس. عندنا في الرابعه تريبليزو 4 ان يغريك ان. ونزيدو هذيك ويك. صافي. نشوفوا هاد جوج امثله اللي باقيين. هو هذا اسيد. نبداو من الترقيم، 1 2 3 4 5 6. اسيد كما القاعده ويك في التالي. 2 هاد جوج هنا هيدرو اوكسي. عندنا هاد الاو اش. في 5 عندنا هاد الميثيل، 5 ميثيل. 6 ديال لي كربون هكس. في الطروا عندنا دوبل ليزون غنقولو ان ويك في التالي. هاد المثال الاخر عندنا واحد الاسيد هنايا وواحد الاسيد اخر هنايا، جوج ديال لي اسيد. دونك من عندنا جوج ديال الاسيد غادي نبداو الترقيم من واحد فيهم. نبداو مثلا هنايا 1 2 3 4. 4 ديال لي كربون. اش غادي نكتبو؟ غنكتبو اسيد 4 بيوتان. جوج ديال لي اسيد، ها 1 وها 2. غنقولو دي. ها هي موا كاتبين دي ويك. ويك راها قاعده. وهاد دي ملي كتكون عندنا جوج ديال الحوايج كنقولو دي، ولا كانت ثلاثه كنقولو تري. صافي. دي ويك.